هذه طريقه ديال نقش المعدنوس، معدنوس، لقامه، اي نبته يعني ديروا لها سميتو ديالها. هذا غير نقش باش كتقوى مزيان، voilà، باش الا كان الربيع حيدوه. هذا غير النقش وصافي. هذا النقش ضروري، النقش لان الحاجة ملي كتنقشوها كتجي زويونه، فهمتي؟ لان الفلاحة خصها تكون نقية وتكون. هذا طريقه النقش، هي هذه الطريقة ديال النقش. اي plante، معدنوس، لقامه، يعني اي حاجة طريقه النقش كتبان داكشي رائع. هذا الربيع نحيدوه حيت الارض فازقه، الارض راه فيها يعني mouillé. هذا الربيع après نديرو النقش، من بعد نديرو النقش. هذا غير الربيع كيكون ضروري تحيدوه، هذا الربيع هذا ضروري تحيدوه. après تشوفوا طريقه النقش، طريقه زوينة غتشوفوا. تلاحظوا بسم الله. ما يكونش الربيع باش كتجي الطريقة زوينة ديال المعدنوس. النقش راه شي حاجة، النقش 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 حاجة رائعة. عاوتاني من هاد الجهة هادي هذا الربيع نحيدوه. الطريقة ديال النقش ضروري. هانتوما هادي الشباه هادي نقشو عليها باش، لان الطريقة ديال النقش فاش كتنقشوا الارض كتنفس، يعني كيدخلها الريح، وتا les plantes مسكين مساكن كياخدو واحد l'aspiration ديال الريح كياخدوها باش كيتنفسوا حتى هما كما الانسان ضروري خصو يتنفس. طريقه نقش زوين، ها طريقة النقش ضروري منها، لأن أي plante كما كانوا إلا ما نقشتيهمش ما يتنفسوش، ما ياخدوش الهواء ديالهم مساكن، ضروري. voilà نقش ضروري، النقش كما كتشوفوا هنايا نقشو شوية هكا، الربيع حيدوه، الربيع عاوتاني كما هذا الربيع هذا راه mauvais، هذا ما مزيانش، ضروري تحيد هذا. النقش احسن حاجة. النقش راه احسن حاجة الزراعة، les plantes، اي حاجة نقش راه زوين. هانتوما نقشوا les plantes ديالكم كما كتشوفوا دابا هنايا، voilà باش كيوقف. شوفوا هنايا يعني هذه الشيبة نفسها شوية مسكينه، ضروري. طريقه النقش راه شي حاجة رائعة جدا. نقش ضروري النقش. هذا فليو غادي نصوبوه، هذا نقش ضروري. هذا فليو، هذا فليو ناعس، هذا ناعس هكا، خصنا نوقفوه هكا. هذا فليو خصو يوقف كما هكا مع التراب، ديروا التراب من التحت باش كيوقف. فليو خصو يوقف هكا هكا باش يجي واقف، ما يبقاش ناعس. الا بقى ناعس العروق ديالو كيمشيو مع الارض، يبقى واقف. غادي هادو غادي نقطعهم، après غادي يطلع nouveau جديد، غادي يطلع غادي يولي واقف. نبقاو في التراب شوية c'est tout. طريقه النقش شي حاجة رائعة. ما الربيع حيدوه، الربيع يتحيد خوتي، الربيع ضروري يتحيد، كيبقى شي زوين. النقش احسن حاجة هو النقش باش les plantes كيزيانو خوتي. وتبارك الله عليكم، الله يحفظكم، صلوا لي فراسكم.